السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خوتي خواتاتي، نتمنى من الله سبحانه وتعالى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. غادي نحاولوا أننا نكملوا الموضوع اللي بدأناه ensemble، ألا وهو يعني نتكلموا على لي زونيفرسيتي اللي مزيانين أن المغاربة يحاولوا يقلبوا فيهم على ويديروا اون دوموند دانسكريبسيون ان شاء الله بور لاني 2018 اللي غتدخل ان شاء الله. الله يدخلها علينا جميعا بالصحه والعافيه وكل واحد باش ما تمناه. فكما قلت لكم ان كاين دي زونيفرسيتي مزيانين في فرنسا، ولكن كاين ايغالمون دي زونيفرسيتي مزيانين في لا سويس و ايغالمون في لا بلجيك. وسا نومبيش كاين دي زونيفرسيتي تنعرفهم في لا سويد، ولكن تقريبا مكتوبين لي زانفورماسيون بالسويديش، وخصني نحاول انني نقرا سميتو لي زانفورماسيون ونحاول ندوزهم لكم فيما كيما عطيتكم ان اكزومبل. ف فيما تتعلق بلي زونيفرسيتي فرونسيز انا حاولت نقول لكم بان من احسن لي زونيفرسيتي اللي تعجبوني بيرسونيلمون هما لونيفرسيتي اكس مارسي 2، كاينه لونيفرسيتي ديال كلود برنا، وكاينه لونيفرسيتي دو بيربينيون، وكاين لانستيتو يونيفرسيتير ديماتولوجي. فعطيتكم هادو لي زادريس ديالهم، هادو اللي كاينين في لا فرنسا. اللي كاينين في لا سويس قلت لكم كاينين دو زونيفرسيتي كي سون تري بيان، ويمكن لكم تاخذوا منهم لي زانسكريبسيون ا كونديسيون يكون عندكم دو تري بون سميتو دو تري بون دوسي يونيفرسيتير. فكاين لونيفرسيتي دو جنيف وكاينه لونيفرسيتي دو لوزان، فكلهم مزيانين. وكاينه في لا بيلجيك لونيفرسيتي ليبر دو بروكسل، وهضرت لكم على لونيفرسيتي في لا فنلندا يونيفرسيتي في هلسنكي، وغادي نكمل لكم دابا ايغالمون. وفي لا فرنسا كاينه ايغالمون هذيك اليونيفرسيتي اللي سميناها لونيفرسيتي ديال لويس باستور. فعطيتكم بزاف ديال لي زونيفرسيتي، ولكن هادو هما احسن لي زونيفرسيتي: لونيفرسيتي ديال كلود برنار، لونيفرسيتي اكس مارسي 2، لونيفرسيتي ديال بيربينيون، كاينه لونيفرسيتي سميتها لانستيتو يونيفرسيتير ديماتولوجي، وهضرت لكم على لونيفرسيتي دو لوزان في لا سويس ولونيفرسيتي دو جنيف في لا سويس، وهضرت لكم على لونيفرسيتي ليبر دو بروكسل داكور في بلجيكا، وكاين لونيفرسيتي اوف هلسنكي في لا فنلندا. فغادي نكملوا ان شاء الله ونعطيكم لادريس ديال لونيفرسيتي ديكس مارسي 2. فهذه سي اون تري بون يونيفرسيتي في مارسي. ديجا مارسي سي منطقه واحد لا فيل اللي فيل شعبيه فيها بزاف ديال المغاربه، بزاف ديال العرب. tu te sentiras comme chez toi comme on dit. ف والقرايه فيها زوينه. دونك لا فاكولتي دي سيونس دو لوميني، d'accord, 167 pardon 163 avenue de Lumini, 13 288 Marseille CEDEX 9, téléphone 91 26 91 00, télécopie ou le fax c'est 91 26 92 00. ده احسن حاجه بور لي ليسونسي اون بيولوجي يحاولوا يطلبوا اون ميتريز اون بيولوجي سيلولار. جو فو غارونتي لا كان عندك ان تري بون دوسي وكانوا لي ريزولتا ديالك مزيانين، يعني لي رولفي دو نوت مزيانين، وعندك دي ليتر دو ريكومونداسيون دي ليتر دو موتيفاسيون، tu auras une maîtrise d'accord, une inscription في la maîtrise en biologie cellulaire. انا جو لي يعني خديتها كون جافي فوتر اج d'accord. تاني حاجه ميم لي باشولي يقدروا يطلبوا ويديروا اون دوموند دانسكريبسيون بور يعني لو سيكل دو يعني بور لو بروميير سيكل داكور. تاني حاجه وسي اللي خصكم تعرفوها هو ان فيهم غادي يصيفط لكم دي زانفورماسيون واللي غادي يكونوا ديتايي، غادي يريبونديو لجميع لي كيستيون اللي يمكن لكم يعني تطرحوهم. كاين ايغالمون في هاد لونيفرسيتي اكس مارسي 2
ان كاين la possibilité de soutenir la thèse يعني تدير ان دويا ديالك وتكمل لا سويت ديال الطوازيام سيكل possibilité également ديال لي دو يسس au sein de l'institut فخصنا نعرفوا بان فيها بزاف ديال لاسيستانس في هاد لونيفرسيتي فلي زونيتي نقول لكم باغ اكزومبل في لا ريغولاسيون ديال ليكسبرسيون جينيتيك مثلا ستركتور اي فونكسيون ديال لي ممبران هذا عطاك غير واحد ديسكريبتيف ديال هذا البروغرام ديال لا ميتريز دو بيولوجي سيلولار لان كان تيهمني بزاف فنعطيكم انا لي زونيتي دو فالور كونتوني بار سيمستر ولو كويفيسيون ولو ريسبونسابل فمثلا في البروميي سيمستر غيكون لا ريغولاسيون دو ليكسبرسيون جينيتيك مسيو روسي اللي ما عرفوش باقي هو اللي كاين كوم ريسبونسابل ولا تبدل ستركتور اي فونكسيون دي بيو ممبران سي مادام لازدونسكي وكاين في لو سكوند سيمستر غتديرو ستركتور اي فونكسيون دي سيتوسكوليت الكوفيسيون 1 هو مسيو غروس وكاين انتراكسيون سيلولير اي مورفوجينيز داكو لا مورفوجينيز هي لا جينيز ولا لا جينيز ديال لي زورغان هادي هذا هو ليكسبليكاسيون ديال هذا لو تيرم ف مسيو تشوفني وكاينه لا بريباراسيون à l'insertion professionnelle تيبريباريها لهم مسيو غروس دونك هدف لا ميتريز كاين لي 5 موديول سو دوسو constitue le CETAWA obligatoire بحال واحد لو طرون كومان اللي هو obligatoire مي لو سي 4 او شوا تقدر تعزل اما ليمونولوجي اما لا جينيتيك اما لا ميكروبيولوجي ليمونولوجي سي مسيو ناكي لا جينيتيك سي مسيو روسي et microbiologie chez جي بلايش اكس مارسي 1 فاش تلقى دونك لي موداليتي دادميسيون معروفين يعني فلي موداليتي ديال الكونترول دي كونيسونس كيفاش يدير الكونترول تيكون تيبيك لكل يونيفرسيتي هذا فيما تيتعلق باليونيفرسيتي اكس مارسي 2 داكور وتنصحكم بها لان يعني vous n'aurez aucun problème à vous procurer une demande une inscription في هذه l'université ديال اكس مارسي 2 كاين également ce qu'on appelle واحد l'institut اللي اسمه l'institut Pasteur enseignement l'adresse ديالو هي 28 rue du Docteur Roux 75 724 Paris CEDEX ف حتى هو تقدروا ديروا فيه كاين فيه البروغرام لو كور ديال ليمونولوجي ابروفوندي بروشور طلبوا لهم ملي تصيفط لهم لهاد الانستيتو باستور حاول تطلب لهم بروشور ديال لي زونسينيومون كي سون ديسپونيبل في هاد الانستيتو داكوغ لان تنظن ان بان لو بروغرام ديال ليمونولوجي كانوا حبسوه واحد الفتره سي با اسكو خداوه بعين الاعتبار باسكو جو مو رابيل انا ديجا واحد لا كوريسبوندونس معاهم كانوا قالوا لي suite à votre dossier d'inscription reçu le 27 juillet nous regrettons de vous faire savoir que les inscriptions pour le cours d'immunologie approfondie sont closes depuis le 1er juin d'accord كانوا حبسوا هذوك العام فاش ديت l'inscription le cours d'immunologie كانوا حبسوه هما avant انا j'avais pas l'information à titre d'information nous vous prions de trouver ci-joint la brochure des enseignements et le programme du cours d'immunologie approfondie d'accord si vous êtes à nouveau intéressé par ce cours veuillez nous faire savoir dans le courant de l'année prochaine nous restons à votre disposition pour tout renseignement complémentaire et vous prions d'agréer monsieur l'expression de nos sentiments distingués. Donc هادشي اللي تعجبني انا في الكوير في لي زونيفرسيتي فرونسيز اسبانيول امريكان كنديان داكور فنلنديز سويدواز اي لتر تصيفطها لهم لا بدي يعطوك اون ريبونس ما يمكنش حنا ما تعلمناش هاد لي شوز حنا تصيفط الايطابليسمون 100 خطر والله لا جاوبوك داكور هنا تيقول لك شوف هذاك لو دويا هذاك اللي عزلتي هذاك لو بروغرام اللي عزلتي
فاحنا بلوكين، كان بلوكي هذاك العام، قالوا لي الا كنتي انتريسي لهذاك لو كور ديمينولوجي في العام الجاي قولها لينا وحنا نجاوبوك. كانوا حابسين ذاك العام، هما علاش يحبسوا؟ هادي عاوتاني خصكم تعرفوا على لي زونيفرسيتي. فيسوفي واخا تيصيفطوا لك لا بروشور، يعني هذاك لو غيد، وتيكون فيه واحد البروغرام اللي عاجبك انت، فمثلا هذاك البروغرام هما طالبين فيه 50 واحد باغ اكزومبل ولا 30 واحد باش ما نكتوش، نقولوا حنا 30 واحد. فهذيك 30 واحد الا ما جاتهمش 30 واحد ما كانش واحد الاقبال على ذاك البروغرام، وكانوا 15 ديال الناس، راه البروغرام تيتانيولا. داكوغ، حيت هما تيديو واحد لو مينيموم ديتيديون اللي خصو يكون في لا ديسيبلين اللي يكون في هذاك في هذاك لونسينيومون، في هذيك الماده عاد يعني تدار. الا كان قل من الكوطا تتانيولا هذاك العام وتيخليوه حتى لاني بروشين. داكوغ، هذه اللي تديرها في راسك. يقدر ان بروغرام اللي انت عاجبك انت صيفطي له وانت مقبول اكسيتيرا تو، ولكن لو فات ان ما il y avait pas assez de personnes, pas assez d'étudiants, l'université a le droit, d'accord, d'annuler un programme s'il n'y a pas assez d'effectifs. كانت وقعت واحد الخطره في لا ديرنيير اني ديالي هنايا ميم في لونيفرسيتي ماروكان دون جو ديري با لو نو، وكانوا الناس قلال، كانوا قلال. جو مو رابيل في لا جينيتيك كانت لا بروموسيون كلشي عزيز عليه ليمينولوجي، اللي يافي ليمينولوجي لا جينيتيك الا بيوشيمي. كانوا الناس في لا بيوشيمي وكانوا الناس في لا جينيتيك، كانت غادي تانيولا. واش داو قالوا للدراري كاين il y a pas assez d'effectifs في لا جينيتيك. وكاين شي وحدين اللي كان داو شونجمون، لا جينيتيك، لوبسيون جينيتيك ودات لا ماتيير. اما كون كان يكون il y avait pas assez donc de candidats، l'université عندها الحق انها تانيولي ان بروغرام. هذا في الانستيتو باستور. غادي نهضر لكم على واحد ليكول اللي هي تري بيان، وهي سي تري بيان ان جروب. هاد ليكول هي ليكول سوبيريور دو كوميرس مارسي بروفانس، فتقريبا فيها بزاف ديال لي سبيسياليتي. دونك تنعاود لكم، هي l'institut, c'est École supérieure de commerce Marseille Province, ou l'école, d'accord, parmi les programmes اللي عندها زوينين عندها واحد le master spécialisé en management des entreprises de santé. Donc c'est très bien un troisième cycle en gestion. وكان انا هاد البروغرام كنت باغي نديرو يعني واحد يعني صافي تري لونتون وجيتي انتريسي لهاد البروغرام. داكور، مي ملي مشيت جي شونجي دو بيي دونك تيسمى بدلت البلاد صافي وجي انولي هذا البروغرام. كنت باغي ندير هذا البروغرام لان ان بروغرام اللي هو زوين. وهذا تقريبا سي ان جروب او اس سي، داكور، سي سي اي مارسي بروفانس. وهو هذا الجروب فيه بزاف ديال فيه لي ايكول وفيه انستيتو. وغادي نعطيكم ان اكزومبل. دونك عطيتكم ليكزومبل ديال l'école supérieure de commerce Marseille Province. Il est درتوها في الانترنت غادي يخرج لكم l'intitulé ديالهم، d'accord، le descriptif ديال البروغرام. وقلت لك parmi les programmes اللي عندهم دي بروغرام ماشي ان بروغرام فيديت لي كلشي عزيز عليهم في البروغرام، هو le management des entreprises de santé. d'accord، c'est un troisième cycle en gestion. فداخل فيها في هذا الجروب ESC يعني ديال ليكول سوبيريور دو كوميرس. كاين l'ICFI. l'ICFI c'est quoi؟ c'est l'institut supérieur d'études financières et d'ingénierie. donc بحال قلتي واحد الجروب هو c'est une école c'est une école supérieure de commerce كاينه في مارسي بروفانس. وفيها اش فيها également واحد l'institut supérieur d'études financières et d'ingénierie. تيديروا الماستر اللي مشهور عندهم هو الماستر سبيسياليزي اون انجينيوري فينانسيير. داكور،
فبلا ما نقرا لكم لان الا دخلتوا للسيت ديالهم اللي هو www.isifi.tm.fr. دونك غادي نقولها لكم بالحق بالحروف. دونك www.isifi.tm.fr. وهاد الانستيتو قلت لكم مشهور بهذاك لو ماستر سبيسياليزي اون انجينيوري فينانسيير. دونك تيحاولوا انهم يعاونوا لي كونديدا انهم يميتريزيو تو سو كي فينانس. و également الا شفتوا لي بروشور ديالهم ولو كاتالوج مصيب مزيان تري بيان اكسبليكي بواحد لا كاليتي انكومبارابل. ف توجور في هاد ليكول نقدر نقول لكم نقرا لكم une lettre اللي كانوا صيفطوا ليا. Monsieur, je vous remercie de l'intérêt que vous manifestez pour le Centre d'études du commerce extérieur et le Centre supérieur des transports internationaux CECE dash يعني slash CSTI. Donc le CCCSTI forme un niveau postgraduate des cadres dirigeants en commerce international et en transport internationaux et logistique sur la base d'un programme très professionnalisé dans son orientation. J'ai le plaisir de vous adresser ci-joint une plaquette de présentation du CCCSTI, le contenu pédagogique du programme ainsi qu'un dossier de candidature. Restant à votre disposition pour toute information complémentaire, nous vous prions d'agréer, monsieur, l'expression de nos salutations les plus distinguées. D'accord. وهنا عاوتاني toujours عاوتاني صيفطوا ليا monsieur, c'est avec plaisir que nous vous avons enregistré ou nous avons enregistré votre demande de renseignement concernant les troisième cycles proposés par le groupe ESC Marseille. 6 juin, vous trouvez la plaquette du programme ayant retenu votre attention. Espérons que ceci répondra à vos attentions. Nous restons à votre entière disposition pour des renseignements complémentaires. Nous vous prions d'agréer, monsieur, l'expression de nos salutations distinguées. D'accord. كما قلت لكم انا نعاودها لكم. L'école هي groupe école supérieure de commerce Marseille province, domaine de Lumini, boîte postale 921-13 288 Marseille CEDEX 9. Téléphone, c'est le 04 91 82 79 40 et le fax, c'est le 04 91 82 78 91. D'accord. Le siège عاوتاني ديال l'école عندهم un autre siège, c'est pas la peine, secrétariat de la formation, palais de bourse, etc. pas la peine. Donc عطيتكم le site web ديالهم هو www.esc.marseille.fr. d'accord. فخصكم تعرفوا بان هادو غادي يصيفطوا لكم واحد لو فورمولير. اولا غيصيفطوا لكم واحد البروشور ديتايي فيه جميع لي زانفورماسيون لان فيهم عندهم ان ماستر او مانجمنت دي زونتربريز دو سونتي. عندهم ايغالمون واحد لو ماستر اللي عنده علاقه بلا ميتريز دو لا فينانس. وعندهم ايغالمون لي تكنيك دي ترونسبور انترناسيونال. فتيهضروا على لا ديناميك دو فلو، تيهضروا على لا كونيسونس ديال لي مود دو ترونسبور كو سا سوا لو ترونسبور terrestre, le transport aérien, le transport maritime, transport عاوتاني maritime, l'environnement administratif ديال لو ترونسبور. هادشي كلشي داخل في لا لوجيستيك. كاين لو ترونسبور مولتي كاين لا لوجيستيك اوبيراسيونيل اللي هضرت لكم عليها كاين لا لوجيستيك اوبيراسيونيل واحد الموديل 2. داكور. كاين فيزيت سور سيت، كاين لي تيموانياج وكاين لي زوتي. فهذا تري بيان واحد لا فورماسيون تكنيك تري امبورطون. فتوجور دونك شفنا
واحد لا فورماسيون اللي عندها علاقه ce qu'on appelle les techniques de transport internationaux. كاين un autre une autre discipline اللي هي technique du commerce international فيها la vente internationale, marchandises, développement international, capitalisation, كاين les besoins, كاين la cession internationale ou les brevets copyright know-how يعني know-how le know-how وكاينين لي تكنيك وكاين لي زانفورماسيون ايكونوميك بوليتيك كوميرسيال وكاين لي زيتود دو كا وكاين لي زوتي دونك هاد ليكول ديوها في راسهم سي ان جروب سي ليكول سوبيريور دو كوميرس وكاينه قلت لك في مارسي بروفانس وعطيتكم لادريس ديالها نو با اوبليي فالمهم هاد لونسومبل هاد لو جروب او اس سي مارسي بروفانس سي ان انسومبل ديال فيه لي زيكول اللي تيبيرميتيو انهم يديفلوبيو لي كومبيتونس ا كومبليت رانج يعني واحد دي كومبيتونس يعني اللي هذاك ماشي لونغ دو ديفياسيون يعني بزاف فيها لا فينانس فيها لا جيستيون فيها لا لوجيستيك فيها بزاف ديال الامور فيها لو ماناجمنت فينانسيي كلشي هذا au sein de l'école supérieure de commerce donc le management financier donc خدوا هاد l'école également en considération l'autre école اللي كنت ديجا هضرت لكم عليها هي l'école polytechnique fédérale de Lausanne فقلت لكم ما تنساوش هاد ليكول فيها دابا عندي ان ديسكريبتيف ديال البروغرام اللي عندهم ف فيما تتعلق le service d'orientation et conseil notez l'adresse كاين EPFL اللي هي l'école polytechnique fédérale ديال لوزان ch-1015 Lausanne téléphone هو entre parenthèses le 021 693 22 81 ou 82 ou le fax هو le 021 693 47 47 هذه c'est une école polytechnique fédérale de Lausanne pour les étudiants les bacheliers المغاربه اللي عزيز عليهم tout ce qui est technique d'accord كاينه comme discipline كاين la génie mécanique كاينه la microtechnique كاينه l'électricité système de communication كاين la physique كاين la chimie كاين les mathématiques كاين l'informatique كاين les matériaux كاين l'architecture وكاين les autres unités كاين مثلا le centre de recherche en physique des plasmas كاين le centre de microscopie électronique كاين la communauté d'études pour l'aménagement du territoire كاين l'institut international de management pour la logistique فهادو كلهم داخلين في هاد ليكول بوليتكنيك فيدرال دو لوزان داكوغ اما في يعني l'université اللي هضرت لكم عليها وقلت لكم ما تنساوهاش هي l'université de Genève داكوغ هذا غير واحد لو غيد ديال لي لوجمون موبلي فقلت لكم بان كل يونيفرسيتي عندها ان سيتي يونيفرسيتير ولا ان كومبوس يونيفرسيتير اللي يسيفي في الفتره اللي تدخل تصيفط لا دوموند دو دوسي دانسكريبسيون حاول ايغالمون ملي صيفطوا لك لا بروشور ولا هذاك لو غيد شوف هذاك لو كروس ديالهم ولا هذاك لو ريسبونسابل ديال لا سيتي يونيفرسيتير وتكتب ليه une demande comme quoi بغيتي بلاصه une demande de logement au sein ديال لا سيتي ولا ديال الكومبوس يونيفرسيتير فهاد الناس خصكم تعرفوا بان ils prennent tout en considération لا ليتر ديالك اللي تكتب لهم غيجاوبوك كاينه بلاصه يقول لك كاينه بلاصه ها اللي عليك الواجبات اللي عليك وها هما لي دروا ديالك en tant que نزيل في هذاك الكومبوس يونيفرسيتير هاو لو ريغلومون interne voici ce qu'il faut respecter voici ce qu'il faut payer et voici ce que vous aurez comme privilège au sein ديال الكومبوس فما تتعلق باليونيفرسيتي ليبر دو بروكسل فقلت لكم بان
parmi نعطيك غير واحد النبذة على ايش عندهم par exemple les mathématiques عندهم l'informatique عندهم la physique عندهم la chimie la géologie et la minéralogie كاين la biologie la zoologie la botanique la géographie l'agronomie كاين formation également ديال ingénieur chimiste et industrie agricole كاين l'agrégation de l'enseignement secondaire supérieur كاين cours complémentaire accessible aux étudiants de la candidature en sciences de la faculté كاين les cours libres كاين les doctorats il y a de tout il y a de tout d'accord donc les licences spéciales كاين chimie appliquée sciences géophysiques physique théorique radiobiologie les radiobiologies sont très importants une discipline اللي ننصح les Marocains يبداو يديروها donc كاين la biologie moléculaire et biotechnologie كاين certificat d'études approfondies en sciences mathématiques كاين les sciences actuarielles كاين certificat complémentaire en informatique وكاين les études statistiques تا هما كاين les études interfacultaires et ما غاش نسال هذا علاش دوك عطيتكم غير اون ايدي فانا اللي تيهمني هو ان كاينين دي ديسيبلين اللي هما مهمين بحالاش باغ اكزومبل لا بيولوجي فيها لا جينيتيك فيها لا بيوشيمي فيها لا ميكروبيولوجي فيها لا فيزيولوجي فيها لومبريولوجي الا تخصصتي في اي حاجه في هادو راه تخيل ان ان بيولوجيست ان بيوشيميست باردون يقدر يتوشي الطواميل حتى ل 4000 دولار فهمتي ان بيوشيميست تنقول لك ان بيوشيميست في ان لابوراتوار تقدر تكون في ان لابوراتوار سيانتيفيك ان لابوراتوار دو ريشيرش ولا خدام مع اون انتربريز اغرو اليمونتير ولا خدام مع اون انتربريز فارماسيوتيك فقلت لك غير ب 3500 دولار 3500 دولار 4000 دولار مع لونسيانتي ولي ريسبونسابيلتي اللي عندك والسان ديال لونتربريز توصل حتى لكثر فتاني حاجه في لونيفرسيتي ليبر دو بروكسل كاينه واحد تقدر دير واحد لا دوموند ديكيفالونس ما تنهضرش على لي باشوليي تنهضر سورتو على لي جون كي des études supérieures mais soit les bac plus 4 ou les bac plus 5 كاينه واحد l'équivalence ديال les titres étrangers de fin d'études secondaires en vue de l'accès aux études universitaires فخصنا نقول لكم واحد الحاجه بان هذا واحد تنقى عليكم باش تفهموا donc les demandes d'équivalence de titres en fin d'études secondaires délivrées à l'étranger avec le certificat d'enseignement secondaire supérieur homologué doivent être adressées où adresse courrier donc il a بغيتي واحد لا دوموند دانسكريبسيون باغ اكزومبل حنا كانوا تيعطيو المغاربه في ليزونيفرسيتي واحد لا ليسونس اللي هي بالعربيه هذيك لا ليسونس خصك تاخذ ليكيفالونس ديالها تقدر تداو لي زيكيفالونس بارتو في لو بيي يعني اكويون يعني مثلا الناس اللي مشاو الميريكان تداو اون ايكيفالونس لهذاك لا ليسونس يعني في لي زيتازيني ايغالمون في كندا كاين واحد لو ديبارتمون اللي خاص اللي تيدير هاد تيطريتي هاد لي دوموند ديكيفالونس تعطيه لي كاع داكشي لو ديسكريبتيف ديال لو بروغرام تعطيه لو ديبلوم ديالك وهما ديجا سي دي اكسبير تيكونوا ديجا عارفين تيكونوا ديجا اون ريلاسيون ليزون مع لو سيرفيس ديميغراسيون عارفين المغرب عارفين لونسينيمون سوبيريور ديالو كيدير فهما اللي تيفاليو سميتو هذاك لي ديبلوم ديالك فهادو l'université libre de Bruxelles حتى هما لا ميم شوز عندهم واحد ديبارتمون اللي تيدير تيتيدي لي دوسي ديكيفالونس اللي هو موجود تابع للمينيستère de l'éducation de la recherche et de la formation direction générale de l'enseignement secondaire وهذيك الساعه كان ان سيغتان مسيو ايرس بانكان دابا غيكون تبدل اغلبيه donc le bureau هو 5526 boulevard Pacheco ou plutôt Pacheco 19 boîte 0 10 10 Bruxelles
L'adresse des visiteurs, qu'il y a une autre adresse pour les visiteurs, rue Royale 204 5e étage 10 Bruxelles. يعني هذا في نفس ليموبل اللي هو 10 بروكسل غادي تلقى واحد البلاصه اللي خاصه بلي فيزيتور واللي تماك تيعطيو لي دوسيي دو دوموند ديكيفالونس. Les jours et heures de visite sont exclusivement كانوا دايرين غير le lundi le mercredi de 13h30 à 17h. Donc كانوا تيديروا تيحددوا يومين في السيمانه pour les visites اللي بغيتي تعطي اللي هو لو لاندي et le mercredi نهار الاثنين ونهار الاربع ما بين الوحده ونص حتى الخمسه. فلي تليفون مثلا اللي كانوا عندك دي كيستيون دو برانسيب تقدر تطرح، يعني كاين لو 02 210 56 20 et 02 210 56 16. اما ليتا دافونسمون ديال لي دوسي يعني الا كنتي ديجا دافع لو دوسي ديالك فعندك باش تشوف فين واصل ليتود ديال هذاك لو دوسي وامتى واش بغيتي واش قربت تخرج لك ليكيفالونس ولا لا. كاين ثلاثه ديال لي نيفو دايرين لو 02 210 56 20 02 210 56 13 لو 02 210 58 96. دونك تنعطيكم اون ايدي وخصكم تعرفوا بان هاد لي دوموند ديكيفالونس باش زوينين بلاش مزيانين لان تقدر يطلبوا منك تعاودوا شي عام. باغ اكزومبل الناس اللي عندهم لا ليسونس في المغرب طلبوا منهم يعاودوا باغ اكزومبل اون اني في لو دوزيام سيكل. تقدر تطلب اون دوموند بور اتر اكزونيري ماشي باش تعفى من سيغتان بروغرام. فمثلا الا ديتي تنصح بلي زيتيديون دو ليسونس ديال يديو لو ديسكريبتيف ديال البروغرام اللي تيقراو. حنا المغاربه ما تيكالكوليش كلشي اش خاصو تا يمشي عادي بلي يصيفط لخويا سير طلع لا فاكولتي جيب لي اخويا ديسكريبتيف ديال البروغرام. نو قبل ما تمشي باش تمشي لبرا غادي دي معاك كاع لي ديبلوم ديالك ودي معاك لو ديتاي ديال هذاك الشيء اللي قريتي. داكور فاين فوا تدي هذاك لو ديسكريبتيف ديال البروغرام فهذاك لو ديسكريبتيف ديال اش قريتي في 4 ولا 3 زون دابا لان لا ليسونس ولات فيها 3 زون فاش تدير تعطيه لهذاك لو ديبارتمون دو كي فا étudier لا دوموند ديكيفالونس ديالك. تيشد لي ديبلوم ديالك وتيشد لي ليتر كاع اللي عندك لي فورماسيون اللي عندك. اولا لي فورماسيون كونتينيو لي فورماسيون ديال لي زيكول بريفي ما محسوبينش في برا سواء في لي زيتازوني في كندا. اللي محسوبين هما لي ديبلوم ايتاتيك بوبليك ديال ليتا واخدها من لونيفرسيتي واخدها من اون ايكول باغ اكزومبل ديال ليتا. هذوك محسوبين لي فورماسيون. اما تو سو كي فورماسيون في لي زيكول بريفي محسوبه فورماسيون كونتينيو. هادشي اللي تيديرو هما. دونك اون فوا تيشدو هذاك لو دوسي ديالك تيحاولوا يشوفوا البروغرام هذاك لو ديسكريبتيف ديال البروغرام اللي عطيتي تيشوفوا اشنا هو اللي قريتي. الا كان مثلا قريتي انت لا ميكروبيولوجي عندك لا ميكروبيولوجي في البروغرام اللي قال لك خصك تقراه يقدروا يعفيوك من لا ميكروبيولوجي تيديو كونسيدي بحال قريتيها. داكور هذا هو اللي كاين في هاد لا دوموند وهذه هي ليوتيليتي ديال هاد لا دوموند ديكيفالونس. داكور فالحاجه الاخرى اللي يمكن لينا نهضروا عليها هو ان كاين واحد بور لي جون كاين الناس اللي عزيزه عليهم ليسبان انا غادي نعطيهم واحد ليكول اللي تدير سي دي زيتود aux universités espagnoles يعني سي ان كور دو بريباراسيون. كاين واحد ليكول اللي تدير دي كور دو بريباراسيون pour les épreuves d'aptitude pour l'accès à l'université هو اللي تتسمى سيليكتيفيداد. ملي تسمعوا هذاك السيليكتيفيداد فهو سي ان كور de préparation pour les épreuves d'aptitude pour l'accès à l'université. Donc باش تدخل انت l'université اسبانيول خصك من الاحسن تبريباري واحد لو كور اللي تيخليك تدخل لونيفرسيتي ولا ملي دير لا دوموند ديال لونيفرسيتي اسبانيول تقبل. فمثلا لي زيليف افيك ايتود اترونجير هومولوغي يعني فهذاك كما قلت لك عقلوا عليه سي لو سيليكتيفيداد. داكور فليكول هذه تتسمى كيوبس كيفغان. فنعطيكم اسميته ديالها ديو سي سلاش
بياتاس comme ça se prononce كما تلقاها بياتاس يعني BEATAS virgule 20 سطر 29008 مالاغا إسبانيا. داكوغ TLF يعني هو التليفون ديالهم هو 00 34 5 222 10 17. الفاكس هو 00 34 5 222 39 83. D'accord. اما الا بغيتو اون بيرسون اللي تيهضر بالفرنساويه تهضروا معاه فطلبوا سكون ابل DOSRTA.Martin. طلبوا سيرتا مارتان الا بغيتو تهضروا بالفرنساويه. يقدر يكون دابا لا بيرسون تشونجا وكاين اون اوتر بيرسون اللي يقدر يهضر معاكم بالفرنسي. دونك هاد ليكول باش زوينه هاد ليكول كيفران كيوبس كيفران هو انها تبريباري معاك سكون ابل لو سيليكتيفيداد. سي تدي واحد لو كور اللي تيخلي ليك اللي تيبيرميتي ليك تدوز هذوك لي زيبروف اللي تيبيرميتيو لاكسي لون يونيفرسيتي اسبانيول. داكور. دونك عطيتكم ان اكزامبل ديال لي زيكول ديال لي زونيفرسيتي فرونسيز. عطيتكم يونيفرسيتي سويس. عطيتكم يونيفرسيتي فنلنديز هي اليونيفرسيتي اوف هلسنكي. عطيتكم يونيفرسيتي دي زيكول قلت لكم هذيك سي اون تري بون ايكول ديال الجروب مارسيل ليكول سوبيريور دو كوميرس. داكور. وعطيتكم هاد الكيوبس اللي تبيرميتي انها تبريباري معاكم لو سيليكتيفيداد. فكاين واحد لانفورماسيون اللي بغيت نهضر فيها ولكن جو كوا كو غادي نخليها حتى لوطر فيديو. علاش؟ لان وصلنا دابا ل 37 مينوت.